Okay يا الدراري ويا الدريات، هاد الفكرة هادي اللي تعطلت عليها بزاف. الفكرة ديالنا هي غادي نستكشف حطت لينا غارينا. كما كتعرفوا غارينا قوت لينا من الاحداث بزاف، ولكن الدراري بان لكم في ال miniature داكشي ديال ساسوكي، وبان لكم الجزيرة اللي حطت لينا غارينا. ما غاديش نشحن حيت ما عنديش ال diamond ولا الجواهر. كنتو الدراري كتعرفوا شي واحد كيشوبي مزيان وثقه ومصداقيه، قولوا لي نبقى ناخذ من عنده ال diamond. انا ما دخلتش الشراكه. المهم بلا ما نطول عليكم، ما تنساوش هاد ال like و abonner واشتراك في القناة وفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو لحت. وشكرا لكم على 130 abonnés. واخا شي واحد نقص منكم abonné، ديرها صاحبي باش نوصل حتى 140 abonnés. ودابا بلا ما نطول عليكم، دوزو مع الفيديو. ايلا طحت الدراري، ولكن ما عنديش loot مزيان. المهم ماشي مزيان loot، ما مزيانش بزاف. المهم الدراري غادي نستكشفو شنو حطت لنا غارينا. شنو هي هادي؟ Oui دراري، فيها كيعطوك فيها loot، وكيعطوك فيها ملي كتفرق هاد الحجرة ديك كتقرب حداك كيعطوك فيها loot. هانتوما الدراري عطاوني شخصية ديال الوك، عطاوني داك غير ال loot ديالها. المهم هانتوما، ومن خصني ندير revive انا لا تروح من القدام شوية. ناري يا الدراري، هاد البلاصة هادي كانوا كيلعبوا فيها، والله الا تدمرت. كانوا كياكلوا فيها سباكيتي، ما عرفت علاش دمروها الدراري. كون رجعت تاني غارينا كون رجعوها لينا الدراري مزيان. كانوا كيبقاو ياكلوا فيها سباكيتي. المهم اش كاين هادشي هذا؟ هانتوما الدراري عاوتاني هادي ما وريتكمش ليها. هانتوما شوف الدراري، غنمشي من تماك. ناري طحت، ما تنقص لي الدم. اش كاين الدراري؟ عجيب هادشي هذا، والله العجيب الدراري. اش كاين اكثر الدراري؟ اكثر، المهم اكثر منطقة فيها ال gold بزاف اسمها ال token. Oui الدراري، وهاد القصر هذا تا هو الدراري كان زوين، تا هو تدمر الدراري، ما بقاش مزيان. وهاد الدراري كرة رجعت لينا قارين مزيان، تدمر الدراري هاد القصر هذا. هانتوما فيه ال loot، فيه كل شيء. المهم الدراري دابا غنكونو استكشفنا هاد الجزيرة ولا هاد المنطقة هادي. المهم دابا كندوزو دابا للفايتات واللعب، غنستكشفو عاوتاني شوية. المهم غنستكشفو شوية وصافي. هانتوما الدراري ما شنو هي ديك اللي تحت حمرا؟ الدراري ما تمناش وقال من هذيك ال token الجديدة اللي حطت لينا غارينا. الدراري ال zone جاية، ما عرفت مناش. والدراري كتبقى تابعاك وتا خديتيها انت، ما كي ماشي بحال ال token الصفرا خديتيها انت كيجي صاحبك وما كيقدرش ياخذ، كيعاود كياخذ صاحبك. بحال دابا بحال هك، بحال انت كتاخذ ولكن هو كطلع عندهم كياخذ، بحال انت ما خدتيهاش دزتي. اش كاين الدراري هادشي؟ ماشي في شكل. دابا الدراري خصنا ندير revive فيه. ويني حالة. المهم الدراري نكونو استكشفنا المنطقة ولا الجزيرة اللي حطت لنا غارينا وصافي. دراري نمشي من هنا، من الطريق هادي. هانت Oui الدراري رجعت غارينا عاوتاني هذاك، القلب ما كتلاحش من السما، كتجلس حدا صحابك. المهم انا ما غاديش نعمرو، ما باش ما عندي صحابي ما ميتينش. رجعوها الدراري ملي كتطلع بحال ما كتطلعش من، ما كتهبطش من السما، كتهبط حدا صحابك. ويلا رجعوها الدراري. هو زوين، خايبة هي كانت ال fight ناري. المهم الدراري هذا هو استكشاف. المهم دابا ندوزو لل fight ات وصافي. ناري ناري ال zone الدراري، ال zone ال zone. دراري غنمشي نطلع على داك ال drop ديما كيحطوه هنايا، غنمشي نطلع على الدراري نمشي نشوف واش كاين بعدا. drop الجديد الدراري قليل الدراري فاش بقاش كطيح الدراري هذيك ال drop العادية ديالنا، قليل الدراري فاش بقى كطيح. المهم لوتنا مزيان، لوتينا. دابا الدراري غادي نطلعو ال clock tower ولا غادي نطلعو لهاد المنطقة ال factory وصافي. دراري squad duo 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 ماشي. حنا طحنا ناري. دابا الدراري مشى لينا loot مزيان، مشات لينا ال token ومشى لينا double ساروت مستودع. ناري الدراري زيدو شي واحد يعتقنا نتوما، زيدو والو زعما ما يعتقوناش. حنا الدراري فايفين هذاك الدري والله الا زوينه. شكرا لك اخويا كنت غتشوف هذا الفيديو، شكرا لك دريه. المهم دري ولا دريه شكرا لكم. في البلاصه دري تريفايفيش، هذا هو اللعب اللي لعبوا معايا، واللي واخا تكون squad عشوائي ماشي واحد في الطروحه بزز باش كيريفايف. ما علينا الدراري كيبقاو يعصبوا. المهم ها نتوما الدراري عاوتاني القلب، استكشاف القلب جوج مرات. ناري ها هو ها هو واحد، ها هو واحد. اجيو لي اجيو لي نتوما اجيو لي. ناري الدراري هادو يعصبوا فيك. المهم الدراري ندير ليه الدورة. ها هو الدراري، ها هو ها هو ها هو، زيد قتلو. ها حنا متنا المرة الثانية، موحالش ريفايفين عاوتاني. قتلو ناضي. زيد زيد اتق زيد اتق. غير الدراري الدري هذا زوين تا هو. باش تتعلم هاد المرة تقتلني. يلا مزيان لك الدراري، عندو dragon عندو loot مزيان. المهم هادي دري ال zone. والله الا الدري زوين الدراري. ها انت ضربني بمسدس ديال الدم قصحتيني. هاك نضحك الدراري، والله الا الدري ظريف. وصافي. المهم الدراري واحد ال fight هو نايض نشوفوه، fight ثم fight fight ال fight level 2. دراري ما عندناش loot مزيان، قتلونا هادوك وعطيهم الموت، قتلونا قبيله قتلونا. ندري خلي شوية ال loot، خلي شوية ال loot، تا جيعان جوعان، خلي شوية ال loot. دا كلشي الدراري، شوفوا دا كلشي الدراري كاع. دراري ناري ال zone بدات كتصغار دابا. كيفاش غادي نخرج من ال zone حي؟ الدراري الخايبة هي من كتحاصر في ال zone دابا حاليا، دابا تحاصرنا في ال zone دراري. المهم طلعت لكم هاد اللعيبه هادي راه ما كنريكورديش انا في الطرح، كنريكوردي في ملي كنبغي ندير اعاده طروحه، زعما اعاده، زعما بحال الفيلم شي حاجه هي اللي كنريكوردي فيها باش كنريكوردي مرتاح، فهمتوا الدراري؟ كتريكوردي وانت لاعب ما كتحنسر بزاف انك كتموت، فهمتوا الدراري؟ انا دابا تا هو طاح. بحال دابا ملي كتريف، ملي كنا انا كنريكوردي في هذاك كنقطع لقطات ديال الموتى في المونتاج وداكشي، فهمتوا الدراري؟ ما ماشي في اي مونتاج، كنقطع في ال record، فهمتوا الدراري؟ المهم الدراري ما كاينش، كاين الدراري مسدس ديال الدم وهذاك داك ما سميتو. ما علينا الدراري. دراري نمشي للمستودع ولا كنغلقها حالين ولا سادين. دراري الجوع النوع عاوتاني هذاك ما يخليش عاوتاني اللوت باش نشوف عاوتاني واش كاين شي loot. ها هو الدراري M4 اوام M4 متطور. ها هو الدراري جابو الله. المهم الدراري دابا تلوتنا مزيان ولينا عندنا مزيان، خصنا ندوزو لل fight. هو واحد اول kill يطيح هبط. المهم الدراري دابا في اخر ال zone، سير زيد زيد. طاح الدراري، طيحو الصديق ديالي هذاك اللي جيعان على ال loot. خلي شي حاجه وجيعان الدراري. سير نشوفو هذاك، هو حاط ثلجة. باش نشوف واش الدراري SKLR باش كتنفع الدراري زوينة. لا درتي في شي واحد خليتي فيه 150 ولا خليتي فيه دقة، المهم تلقى باش كتحيد ليه الثلجة. المهم الدراري غادي نفايتيو مع هادو باش ندوزو. راه الدراري هداك غادي نمشي نطلعو عليه. زيدو شي واحد يطلع معانا. المهم الدراري غير هذاك الدري رقم 1 ولا رقم 4 ولا راجل الدراري فيهم وكل شي ما كيطلعوش يفايتيو. ما جينا الدراري ما علينا، نطلعو ليهم غنفايتيو مزيان. فين هو الدراري؟ مشى. ها هو يلا هبط. اسمح لينا لا دينا لك kill ولا شي حاجه. يلا كنا كنشكرو فيك. المهم الدراري عندها Groza X زوينه الدراري. ما لعبتش ب AWM اخر ال zone، ما كنلعبش ب AWM الدراري، كنبدلها ولا ما كنبدلهاش شي مره شفت روحها هي كانت مطوره. ما علينا الدراري. المهم غنوريهم الوجه الحقيقي ديال اخر zone. هاد ديما الدراري كقتلوني وغنتاقم لديك ال squad هذيك منهم، غادي ننتقم منهم الدراري يا لقيتهم، حيت هما الدراري اللي قتلوني قبيله. المهم يا ماتوا يا انا غنقتلهم. okay الدراري جبنا booyah هربانه الدراري. المهم الدراري كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش نحط like abonner، اشترك في القناة وفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو لحت. وراه تقريبا كل نهار فيديو في هاد la chaîne، واخا باش كنطلع لكم نديت زعما كنلوح بزاف. ودابا بلا ما نطول لكم تهلاو.